Salut. Alors, نرجعوا باللسان كارميك 3. دونك اللي يتفرج في الفيديو اليوم يعرف اللي عملنا لسان كارميك pour le nombre 1 pour le nombre 2 ال 1 اللي يحكي على الميتريز. دونك حبينا نشوفوا في الجري دانكلوزيون اللي هو جدول من 1 ل 9 قداش عندك فيه. دونك كان عندك فيه 0 شنو معناه. دونك تلقاوه في لسان كارميك 1 اللي عنده في 2 0 تلقاوه في لسان كارميك 2. واليوم توا باش نحكيو على لسان كارميك 3 يعني اللي عنده في حروف في اسمه لقبه حروف السي والال والأو ماهوش موجودين في اسمه ولقبه. شنو معناها؟ هوني لسان كارميك 3 اللي هي تحكي بيان سور على لا كومونيكاسيون، على السوسيابيليتي، على الاكسترافيرسيون، على الكوتي الاجتماعي نقولوا نحنا، والكوتي نتاع التواصل اللي هو باش نحكيو عليه. دونك اللي ما عندوش ثلاثة شنو يعني؟ دونك وقت اللي يكون نومبر مانكان يعني فما ان مانك دو سوبليس. دونك يبدا عندنا 0 في 3 معناها فما ان مانك دو سوبليس، معناها لادابتاسيون ماهيش في احسن حالاتها. لادابتاسيون اللي عندها علاقه زاده بالافكار وبالكرياتيفيتي وبالافكار الناس، تقبل الافكار الاخر، لامور بروبر زاده، لا كرياتيفيتي، لو فات انه يكون انتروفيرتي. دونك ساعات تلقى واحد يبدا الشومان نتاعو 3 وعنده في الصفر 3. هوني السيتواسيون تكون صعيبه شويه. علاش؟ على خاطر بونجور سحر بونجور. دونك تكون سيتواسيون صعيبه. نحكيو قاعدين سحر على لسان كارميك 3 اللي ما عندوش 3 كيفاش يعمل. دونك بلوتو باش نفهموا شنو معناها. دونك يكون كما قلنا ينجم يكون شومان تاعو 3. دونك هو اكثر حاجاته ما ينجم ياخذهم كان بالكومونيكاسيون ويكون عنده صفر. هوني صعيب اللي هو صفر معناها السي والال والاو يكونوا ما همش موجودين. دونك الخدمه الكبيره باش تكون على بيان سور لادابتاسيون، على الكرياتيفيتي، على انه يكومونيك. هوني ننصحوا الجماعه اللي عندهم صفر شنو يعملوا في الثلاثه نتاعهم، وخاصه اللي يبدا الشومان نتاعهم 3، انه يحاول مادامها هي صعيبه الكومونيكاسيون بالنسبه لي، تلقاه سيغتينمون عنده دي بروبليم. هوني يمرض ياسر بليزانجين، يكون فما لطف عليكم تيرويد، يكون فما اي حاجه عندها هوني بشكل الحلق، مشاكل تكون صحيه تكون هوني. وفي نفس الوقت يكون فما مشكل خاصة في التعبير عن المشاعر، خاصة مع القراب، أم بو حد قريب على الآخر. قد ما يقرب للانتيميتي متاعك قد ما يكون ثم صعوبة في التعبير. والا نلقاو الاكستريم يعني اللي يعبر بطريقه ياسر خايبه، يتجلطم ياسر، فهمت؟ دونك اللي عندهم زيرو ديما ينتبهوا. وشنو النصيحه اللي نعطيها لهم؟ في انهم يحاولوا يعبروا، لو كان مش سهل التعبير بالمشاعر وبالكلام يحاول يعبر بطرق اخرى. يحاول يعبر بالرسم، يحاول يعبر بالرقص، ما نعرفش انا سلسه زومبا، ما نعرفش انا، سا ديبون انت شنو تحب. بالبانتور، بحاجه تعمل باليدين، ما نعرفش انا، تلقاهم مثلا يعملوا نجاره، يعملوا حاجه زايده معناها تعملها انك تكومونيك اترافير الحاجه هذيك. كما قلنا رقص، رسم، مسرح، اي حاجه عندها علاقه بالكرياتيفيتي، انك تمشي لها تبدا تحاول توصل اترافير هذيك حتى لين نخلطوا في الاخر انه يخلط، يكون فما تواصل بالكلام معناها، ولا بالمشاعر، ولا نمشيو للاكستريم. خاطر الجماعه اللي عندهم صفر في 3 راهو صعيب عليهم انهم يكومونيكيو. وحتى لو كان هما يتكلموا ماشي في بالهم اللي فاتي هما يتكلموا معناها لا كومونيكاسيون به لا. شوف الاخر كيفاش قاعد يتصرف معاك، كيفاش يتعامل معاك، اسكو يفهم فيك بالكدا ولا لا. دونك الكومونيكاسيون سي ديما نشوفوا لي دو بارتي معناها. جينيرالمون اللي عنده صفر راهو الكومونيكاسيون نتاعو ماهيش في احسن حالتها، يلقى صعوبه، ولا حتى كان ماهوش لاقي صعوبه يكون يتكلم بوغ نو ريان دير، ويتكلم والصحبه نتاعو تكون ماهيش ياسر ممكن مستحبه. علاش؟ خاطر ماهوش مفهوم، الي مال كومبري. تصور انت واحد عنده صفر ويكون كومبري، ماهوش باش يعمل دي زيفور باش يولي يكون احسن ويطور. دونك لازم ديما يصيروا هكا لي زيبروف يكونوا موجودين غيان كو باش نطوروا فيهم ونعرفوا اللي فما سبب اترافير لي زيكسبيريونس اللي يصيرونا، ولا الاحداث اللي تصير لنا، نفهموا بها اللي لازمنا خدمه على الكومونيكاسيون
نحسنوا، يولي عندنا اوني موتيفي باش نعملوا الكوميونيكاسيون بور افوار لا ريكومبونس اللي هي الحاجه اللي احنا نحبوا عليهم. الناس اللي اون اكيليبر في الكوميونيكاسيون يكون عندهم يكونوا سوسيابل، لو سونس دي ريلاسيون اي دي كونتاكت يكون سهل بالنسبه ليهم، يكون اليز ان سوسيتي، يكون عنده الكرياتيفيتي، يكون شارم، يكون شارمور، معناها في صح ناس تحبه، انثوزياست، ياسر يترانسمي لا بوزيتيفيتي، كل ما هو تفاؤل، كل ما هو هومور تلقاه يفدلك اوريجينال، تري سبونتاني، تلقى تري سبونتاني اللي يبدا اون اكليبر تري سبونتاني، والناس تمشي له وتحبه وتحب قاعدته على خاطره يكون هادي ويتكلم بسلاسه وبسهوله وبطريقه انه اي حد يسمعه يفهمه ويحب يسمعه. فوالا. بالنسبة للي عنده اكسي، فما شكون عنده في السي والال والاو اكسي، يعني اكثر من المعدل متاعو من الموين، جينيرالمون تلقاه الاكستري فانيتو، تلقاه ياسر يحكي، ياسر يتكلم، ياسر يتجلطم، ياسر يحب الناس تسمعه، ياسر يحب ديما يفي لانتيريسون، ديما يحب الناس ال سانتيريس، كان الكلام هو برك اللي يفهم هو الكل، فهمت؟ دونك احنا ديما نستحقوا ليكيليبر، لازمنا نخلطوا لليكيليبر باش يكون النومبر بيان اكسبلواتي، ولا افراط لا تفريط، يعني حتى كده ما عندكش مش نمشي للاكستريم، كل مره نحسنوا بشوي بشوي نخلطوا للتوازن. احنا حاجتنا في انه نخلطوا للتوازن في كل حاجه. دونك هذه بالنسبه لللوسون كارميك نيميرو 3. دونك قلنا اللي كي تبدا ناقصه راهي الكوميونيكاسيون ناقصه، دونك الخدمه باش تكون اكثر على انه كيفاش نحسنوا التواصل متاعنا بطريقه تكون ايجابيه، انه نخلطوا انه يولي لو كوتي سوسيابل معناه موجود، اني نسمع ونسمع، وانه لا كوميونيكاسيون ما تكونش كان اترافير الكلام برك، لا الكوميونيكاسيون تكون زاده اترافير ما قلنا كل ما هو كرياتيفيتي، كل ما هو رسم، كل ما هو اي حاجه تعبر، يعني فما شكون يعمل الرقص، فما شكون يعمل بالسبور، اي حاجه تنجم تعبر عليك، اكريت ولا نو اكريت. جينيرالمون اللي عندهم ثلاثه قويه يعرفوا يكتبوا زاده يعرفوا يتكلموا، يبدا عندهم زاده سورتو السبعه نتاعهم زاده قويه، يكونوا يعرفوا يكتبوا، يعرفوا يعبروا بالكتيبه حتى كان مش بالكلام. فوالا. دونك هذه لوسون كارميك 3 تلقاوها على اليوتيوب، انا باش نسجلها ونحطها على اليوتيوب. باش نتعدي لكم توا لوسون كارميك 4، دونك باش نقص على هذيا ونحط لكم لوسون كارميك 4، اقعدوا معايا في الجروب زاده. فوالا. باي باي.